بالحق. OK. ولا بالحق. علاش؟ خاطر ديما اي حاجة بالحق نحكيك معناتها من وجهه نظري تكون غلطه، اي حاجة ماهيش طبيعية ديما باش تكون عندها اعراض جانبيه، كان مش توا راهو القدام. كيما توا في تونس، كيما تونس توا في تونس الظاهرة اللي انتشرت في تونس، اللي يدخلوا يترانيو musculation يحب يعمل بدن، يجي خويا درا شكون يدور بيه يقول له اعمل تزريقه ستيرويد واعمل cure GH، وتو تتحول من بعد يلقى الكلوه وقفت ويلقى الكبده تمست والكلاوي سقطوا. معناها هذاك on parle des gens qui sont dans l'excès وكهو يعني. بربي ايش نقول لك، انت تو مازلت صغير، تو نهار اخر باش تاخذ مراة باش تعرس بها، ان شاء الله باش تعرس بها. احنا نساء فما عباد يطلع لها الشيب من اللي عمرها 20 سنة، وفما عباد يطلع لها الشيب من اللي عمرها 40 ولا 50. voilà احنا علاش النساء الكل تعمل صبيغة؟ d'ailleurs انا une des questions قولوا لي باهي تو كي تعمل لي هذا قداش باش يدوم؟ انا نقول لها يدوم مادامك تعاود. يا اخي كي تصبغ شعرك ويطلع الشعر الابيض تعاود ولا ما تعاودش؟ voilà تعاود. والله c'est une très très bonne réponse. كي تعمل épilation يطلع لك الشعر تعاود ولا ما تعاودش؟ bien sûr. تعاود. تعمل vernis، vernis يا اخي الناس الكل تعمل vernis تعاود. donc هذاك كيف كيف، فهمت؟ ما فماش. وحاجه اخرى زاده مهمة ياسر اللي برشا عباد يقول لك لازمني نعاود، الحمد لله اللي هو les soins هذوما ما يدوموش مدى الحياة. باش نعطيكم مثل، خاطر قبل كانوا يخدموا ب des produits اللي يقعدوا مدى الحياة، راهو كيفاه؟ non résorbables، كانوا يعملوهم في الشفايف وصاروا منهم برشا مشاكل. هذوما اللي يعملوا défiguration. اي يعملوا voilà. alors تصور انت ناخذوا l'exemple نتاعك، محلاك وما بنك وصغيرونه وزغطوطه و tout ce que tu veux، وانت شاهيه تعمل شفايف كبار، شاهيه. عمري ما شاهيه. نحكي لك شاهيه. OK. نعملوا هالشفايف هذوما وهال produit ما يتنحاش. اوه. وانت ربي يطول في عمرك تولي عمرك 60 ولا مش 60، لا تولي عمرك 80 سنة. 80 سنة سبحان الله الناس الكل تجلد والناس الكل، تصور انت وجهك الكل مجلد وفمك عامل هكا. باميلا اندرسون في الشفايف هذايا. فهمت علاش نقول لك الحمد لله اللي هو. فهمت دكتور. مرحبا بك مدام ليلى تيرزي. يعيشك. merci pour les conseils. وصلت المعلومة كما يلزم ولا لا؟ ما احنا la présence نتاعك يا محليها كطبيبه تبدا لهي بروحها وهكا على style. merci pour les conseils. وان شاء الله وصلت المعلومه. اذا فما اي سؤال je suis là pour répondre. voilà. الطبيب ينجم يكون فنانة؟ اكثر الطب فنانة. voilà معناها ما يمنعش. اكثر الطب فنانة. c'est de l'art يعني. Moi je fais de la peinture, je suis artiste peintre. Voilà. صحيح. بكري حكيت معك في الكواليس خاطر نعمل peinture، تعمل chant بالي هكا. نعمل chant. c'est une artiste والله ça se voit et ça se sent، تتحس. en tout cas مرحبا بك، يعطيك الصحة. يعيشك. دالي زيدنا حويجه، تكلمنا، عندك حاجة اضافه تزيد تعطينا les dates؟ جديدة ان شاء الله. والله juste حبيت نزيدك حاجة à part le fait اللي الطبيب فنان باش يخدم في خدمتنا احنا يلزم يكون فنان، يلزم يكون عندنا une honnêteté intellectuelle، c'est le plus important pour réussir dans notre métier. اهم حاجة هي الثقة في ميدان الخدمة اللي نخدموا. l'honnêteté et la crédibilité. voilà. يعطيك الصحة مدام ليلى دالي، يعطيك الصحه، merci pour ta présence. عايشك. محليك كما قلت، بالتوفيق. كما قلت مازلت صغير وعندك مازلت ما توري، donc انا فا كما يقولوا في تونس fonce mon ami. ان شاء الله اللي شيء خير. نحب نقدم تحية للناس اللي ديما معايا، الناس اللي ديما تدز، الناس اللي ديما تحبني وتشجعني، والناس زيدا اللي تحط العصا في العجلة ديما، واحنا رانا نعرفوا كان نخدموا ديما اللي جاي خير. تحية كبيرة لكافة فريق العازب، كافة فريق تحفه، وان شاء الله على قريب باش ننطلقوا في تصوير فيلم وثائقي طويل اخراج منال القاتري اسمه زينة العلال الجورجي بطولتي، يحكي على موضوع مهم برشا اللي هو الانتحار عند الشباب. doc-fiction. اي doc-fiction، وان شاء الله باش يكون التصوير على امتداد عام كامل، باش ان شاء الله يكون حاضر JCC هذا اللي بعده، وان شاء الله. وان شاء الله زينة، إن شاء الله زينة. بالتوفيق. merci. Mon rose bonbon، محليك محليك، tu es trop belle، tu m'épices. عايشك ربي يفضلك. عندنا حاجة باش نقولوها؟ ان شاء الله ديما ملمومين في الخير. ميرسي دليل اللي قبلت الدعوة وقبلت النقد وهربت منه هكاك سما. شفت كيفاش؟ ما انا ما باش متمرسين احنا. صحيت صحيت. ودكتوره مرحبا بك، وان شاء الله نتلاقاو في الحلقة القادمة ان شاء الله. مازن. يعطيهم الصحه، بالتوفيق، موفق دكتورة كثير، مرحبا بك. نتقابل في الحلقة القادمه. نتمنى مشاهده ممتعة للجميع. نحب نشكركم، محليكم ومحليها ديما لمة بيفخي، بالحق ديما منورين. محليه الجو. ومحليها الجو هكا au moins on entame des sujets importants. وانا ال but نتاعي باش نطيحوا باش يعمل بوتوكس. وين؟ هوا جبين يظهر لي. نكون شنو لي شوية غربي. ولا ما فهمت حتى شيء، قال لك نولي هكا. لا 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 لا، بوتوكس في الواحد. انا زاد عندي un remerciement à faire لل Mac Coffee Lounge اللي موجود في المنزه 6، اللي جاب ذوقنا les hamburgers، tacos، poutine نتاعهم qui sont par excellence. juste نحب نقول اللي زاد له مولود جديد Mac Mini في النصر 2، donc merci beaucoup Mac Coffee Lounge. Et un remerciement ل Downtown بردو العوينة. وكالعادة نحب ديما نكمل معاكم بكلمات من عندي ومن تغنغين ماما دليلة. حب نقول لكم اللي على قد ما نشكر الحاجات الصغيرة اللي عندي في حياتي، على قد ما نحس بالسعادة، وكل لحظة نحس فيها بالسعادة من غير شروط زادة ربي يزيدني من خيره، على خاطر أنا حبيت حياتي وشكرتها، مانيش وما عملتش كيف ما الناس اللي عايشين من غير وعي ونقمين على الدنيا ويتشكاو حتى على النهار اللي هما موجودين به. فما حاجة اسمها la reconnaissance envers Dieu. donc نحبكم كل يوم تقولوا الكلام هذا، يعيشك يا ربي على هالنفس اللي طالع هابط كل لحظة. ونحب نشكر toute mon équipe اللي في الريجي دايرين بيا، ونحب نشكر هال public اللي نحبه برشا برشا زاده. ونحن كالعادة تلقاونا ملمومين في الخير ان شاء الله كل سهرية 4 على قناة تونسنا 8:45 Be Free et soyez free، ونكملوا سهريتنا مع هالة الشيخاوي.